You should know اليوم فيه ثلاث اخبار. اول خبر هو انه مجلس النواب قرر يرفع ال TVA 1%. ثاني خبر هو عن اشكال بسد البوشريه لانه اصحاب الموتورات قرروا يسعروا على ذوقهم. وثالث خبر بيتعلق بحاكم مصرف لبنان.